ازيكم؟ انا في جامعه شلونسكي دي. انا برضو عايز اقول للناس اللي هي عايزه تقدم لوحدها، تبقى انت برضو عندك المعلومات اللي انت لو انت عاوز تقدم مع نفسك وتعمل مقابله في السفاره، ما عندكش اي مشكله ان انت ممكن تروح وان انت تقدم لوحدك، وتقدر كمان ان انت تاخد الفيزا. التقديم هيكون في شهر اكتوبر. انت بتعبي ابلكيشن طبعا هنا خاصه بس بدراسه اللغه اللي هي اللغه البولنديه. اللي انا عرفته ان انت ما بتعملش معاك انترفيو ولا بتعمل معاك اي حاجه، انت بتخش على الويب سايت عشان خاطر اللي عاوز يقدم مع نفسه. طبعا ده فرع من فرع الجامعه خاص بس بدراسه اللغه، فانا شايف ان دي وسيله تقدر تخش بيها يعني الاتحاد الاوروبي، لان بولندا معروفه ان هي تابعه للاتحاد الاوروبي. غير كده كمان اللي انا عاوز اقوله لك، بولندا يعني من ارخص الدول في اوروبا، ولو دخلت الاتحاد الاوروبي وعملت اقامه الموضوع بعد كده بيبقى سهل جدا. هنديكم التفاصيل كامله ان شاء الله، ولو انت بتشوفني من على التيك توك هتشوف التفاصيل كامله على اليوتيوب. اذا انت هتعرف تتعامل مع نفسك ربنا يوفقك ويوفق الناس كلها ان شاء الله. ناوي ان انا اي حاجه خاصه بالدراسه او بتعديل الاوضاع او باي حاجه ممكن افيد بيها الناس واساعدهم في ان هم يسافروا بطريقه قانونيه، ده اللي انا بسعى ليه، وان شاء الله مش محتاج غير بس دعائكم وربنا يوفق الجميع. بصوا يا جماعه، ده كله مبنى الايه؟ مبنى الجامعه. تخيلوا ده كده فرع واحد، يعني ده مش الجامعه الرئيسيه. لو انت عايز بقى تدرس مثلا بكالوريوس ماجستير او عايز تحضر الدكتوراه او ايا كان، يتعمل معاك بقى انترفيو، وطبعا لازم يكون معاك على الاقل B2، بيكون في اختبار. وممكن لو انت حتى ما معكش مثلا ايلتس او معكش اي شهاده بتثبت ان انت بتعرف اللغه الانجليزيه، انت بتقدر تاخد سنه تحضيريه من الجامعه على اساس ان انت تدرس باللغه البولنديه. بس ده طبعا بيكلفك سنه زياده وبيكلفك فلوس زياده. ولكن لو انت ما معكش شهاده وان انت بتعرف تتكلم انجليزي كويس، ده بالنسبه لك مش هيكون فيه مشكله ولا هيكون فيه اعاقه، لان بيعملوا معاك انترفيو، وفي نفس الوقت اذا عديت منه بيبعتوا لك الديكلاريشن وبيبعتوا لك العقد بعد ما بتدفع المصاريف الخاصه بالجامعه، او بتدفع جزء مثلا، لان كل تخصص بيبقى ليه سعر معين. فانت لو انت مهتم تقدر ان انت تتعامل مع نفسك للجامعه دي. وفي جامعه تاني ان شاء الله برضو معاها موعد، اسمها جامعه كاتوفيتسا. جامعه كاتوفيتسا برضو من الجامعات اللي هي رخيصه، تدرس بكالوريوس، تقدر ان انت تعمل ماجستير، في حاجات كتير. معلش الدنيا بتمطر، هنفيدكم فيها وهنقول لكم كل التفاصيل عشان خاطر يكون عندكم المعلومه. ما تنسوش تعملوا لنا شير ولايك وسبسكرايب، والسلام عليكم. وعليكم السلام.